قناة صغرون أكاديمي، قناة عصافير المستقبل. سنقرأ في هذا الفيديو إنتاجا كتابيا حول رحلة صيفية سيفيد تلاميذ السنة الثانية والثالثة وبقية السنوات في مادة الإنتاج الكتابي. قبل أن نبدأ بقراءة هذا الإنتاج لا تنسوا الضغط على زر الاشتراك والإعجاب ليصلكم كل جديد في القناة. بداية الإنتاج. رحلة صيفية. في إحدى أيام الصيف الحارة اجتمعت العائلة مساء تتبادل الحديث حول حرارة الطقس والملل من الروتين اليومي. اقترحت الأم قائلة: ما رأيكم أن نقوم برحلة إلى الشاطئ غدا؟ تحمس الجميع للفكرة وبدأوا يخططون: من سيحضر الطعام؟ من سيأخذ الكرات وألعاب البحر؟ ومن سيهتم بالموسيقى؟ الوسط أو سياق التحول. في الصباح الباكر انطلقت العائلة في سيارتهم المليئة بالضحك والمرح. الأخت الكبرى أعدت السندويتشات والعصائر، والأب جهز المظلات والكراسي، بينما الأطفال لم ينسوا أدوات اللعب والبالونات. عند وصولهم إلى الشاطئ وزعوا الأدوار. الأب نصب المظلة، الأم رتبت الأكل، والأطفال بدأوا في بناء قلاع الرمل. تعالت الضحكات وتراشقوا بالماء وتناولوا الغداء تحت ظلال النخيل وهم ينظرون إلى البحر الهادئ. ومع غروب الشمس جلس الجميع يشاهدون الأفق بلونه البرتقالي الساحر. شعروا بتعب لذيذ، لكن قلوبهم مليئة بالفرح. أدركوا أن أجمل ما في الرحلات هو الوقت الذي يقضونه معا بالتعاون وبالمحبة وبذكريات تدوم. إذا أعجبكم هذا الإنتاج لا تنسوا الاشتراك في القناة والضغط على زر الإعجاب لتصلكم بقية الأعمال التي سننزلها في القناة في الأسابيع القادمة. قناة صغرون أكاديمي، قناة عصافير المستقبل.